ما كانش ينفع اشتغل لوحدي، فاشتغلت معايا وساعدتني في العلام على لوح الكونتر الطبقات ال 18 مللي الروسي اللي هنعمل منه كونسول او وحدة ادراج بمراية، بس ايه تحفة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، واهلا بيكم في حلقة جديدة من قناة مع بعضينا، وهنتابع ونكمل سلسلة اصنع عفش بيتك وديكوره بنفسك وبأدوات بسيطة. ظبطنا دليل القص بتاع منشار القرص. احنا كل اللي هنحتاجه في الفيديو ده هو منشار قرص وشنيور، بس برضو لما يبقى معايا حد يساعدني الشغل هيكون اسهل. تمام كده، رحت بقى جبت منشار القرص، حطيته على الدليل اللي عملته قبل كده في حلقة فاتت، وهنبتدي القص. بسم الله. شد يا عمده كده، كمل قص، الله يبارك لك. تمام، الله ينور. وهنكمل سوا باقي القص حسب المقاسات اللي هقول لكم عليها واحنا شغالين، ما تقلقوش. خلاص يا عمده، روح انت، متشكرين لخدماتك. قصينا قطعتين 80 سم في عرض اللوح بالكامل اللي هو 122 سم. القطعه الاولانيه دي هنطلع منها الجنبين بتوع الكونسول والسطح الفوقاني، والقطعه الثانيه هنطلع منها الوشوش بتاعه الادراج عشان عايزها تكون قطعه واحده عشان احافظ على شكل الالياف تبان طبيعيه في وش الكونسول. فهنقص من دي قطعتين 37 سم وقطعه 41 سم اللي هما الجنبين والوش الفوقاني. كده قصيت الجنبين 80 سم في 37 سم. هنحتاج نعمل مجرى بقى في الجنبين عشان نسقط فيها الابلكاشه بتاعه الظهر. بالراوتر؟ لا، احنا قلنا مفيش راوتر، هنعملها بمنشار القرص عادي. ده خط العلام، بحط عليه الدليل وانزل القرص مسافه نص سنتي واعمل الحفر. بحرك الدليل 2 مللي واعمل حفر تاني عشان يبقى الاجمالي تقريبا 4 مللي. تمام، الحفر مناسب للابلكاش اللي هستعمله. قصيت بقى شويه سدايب بعرض 6 سم وطول 68 سم ونص، وهركب بقى السدايب على الزاويه عشان اقفل علبه الادراج، وعشان المتانه ممكن نعمل كمان مجرى بنفس الطريقه في السدايب الخلفيه. تمام، المجرى قصاد بعضه والظهر هيعشق ويديني متانه وطول عمر. نقص بقى من الابلكاش ال4 مللي الظهر اللي احنا محتاجينه، وهبتدي بقى نقفل الجنبين في السدايب باستعمال الزاويه البرومه عشان نقوم العلبه بتاعه الادراج. ببنطه 8 مللي نحفر العمق نص سنتي، ببنطه 3 مللي نحفر للمسمار، ونضرب مسمارين وهنبقى نغطي الفتحات دي بالكوائل، ونستمر بقى في تقفيل العلبه بنفس الطريقه. ممكن نبقى نحط سدابه في النص كده لزياده المتانه، يعني عشان العلبه ما تفتحش مننا. نحط غيره في المجرى كله ونسقط الظهر الابلكاش، ونقفل بقى على الابلكاشه باخر سدابه فيها مجرى. نقطه غيره ونحط الكويله وندق عليها ونقص الزياده. بصنفر هيختفي مكان المسمار. وعشان نحافظ بقى على وحده الشكل في العفش بتاعنا، هعمل برضو الرجلين بنفس الطريقه اللي كنا عملناها قبل كده في مكتبه التلفزيون، او تقدر تعمل رجلين مربعه زي الكومودينو العجيب. بعد كده من كونتر 12 مللي هنطلع الادراج، مش هحتاج اكتر من 12 مللي، حلوين. برضو هنقص بالمنشار القرص والدليل. طبعا مش هشرح ازاي نحسب مقاس الادراج وطريقه تركيبهم، خلاص بقى شرحناهم في فيديو مستقل هسيبه لكم في وصف الفيديو. وطالما انت وصلت للجزء ده من الفيديو يبقى احنا نستاهل تشترك معانا في قناتنا على اليوتيوب لو كنت مش مشترك. وفضلا وليس امرا لازم تعرف ان اللايك مهم جدا كدعم مباشر منك لينا تدعم بيه اخواتك عشان نستمر ونقدم لكم كل حاجه مفيده انتوا تطلبوها. بالنسبه بقى للادراج هنا، فهنخلي قعرها راكب في اجناب الدرج بحفر مجرى يتسقط فيه. الدرج مقاسه كبير شويه فلازم يكون القعر متين، وطبعا بنركب الجنب الصغير في الجنب الكبير بالشكل ده كده عشان يديله متانه اكتر واكتر. بعد بقى ما ركبنا الادراج مكانها هنبدا بقى نرصص الوشوش ونحط بينهم خشبه 2 مللي عشان تفصلهم عن بعض. عايز بقى فكره كويسه ومختلفه للمقابض، مش عايز اركب مقابض عاديه ولا حتى مقابض خشب. فاخدت ال4 وشوش ورصصتهم تحت بعض مع الحفاظ على نفس المسافه بينهم، وهبدا بقى اصمم بميل المكان اللي هختاره للمقابض بتاعه الادراج. رسمت فتحه في العلبه وهقصها بمنشار الاركد، بعدين بقى شويه صنفره وبرد وصنفره دائريه، وهناخد بقى الوش نركبه مكانه. وباستعمال كلامب همسك الوش في الدرج واضرب من ورا كام مسمار من جوه،
ونكمل بنفس الطريقة، وزي ما انتم شايفين المقابض نازلة ورا بعضها بميل. ايه رأيكم؟ بعد كده الوش الفوقاني ممكن نزود له سدايف في الأجناب بعرض 5 سم عشان تديله سماكة وشكل أمور، وسواء بقى تسيبه مربع أو تعمله ربع دايرة بالصنفرة الدبابة براحتك خالص. فهقفله ونركبه على الكونسول ونبقى نضرب كام مسمار من تحت. نجيب بقى سدايف بعرض 6 سم هنقصها بعلبة القص على زاوية 45، وبعد ما قصينا 4 أضلاع هنجمعهم في بعض باستعمال الزاوية البومة والغيرة. كنت تقدر طبعا تستعمل الكوايل في التقفيل او تحفر بمنشار الطاوله وتحط سدابه زي ما عملنا في البراويز قبل كده، لكن انا هعملها بطريقه اسهل. بعمل ثقبين بالشنيور ببنطه 6 مللي، احط غيره، اغري الاعواد الاسطوانيه، ادقها مكانها واقص الزياده، هتدي لي متانه للزاويه. تمام كده عملناها. وممكن نبقى نحفر نفس شكل مقابض الادراج اللي عملناها عشان تخلي برواز المرايه ووحده الادراج في بينهم صله. ونقدر بقى نركب المرايه باستعمال الاكسسوار ده، علقه صغيره بتحط المرايه وتربط فوقها الحامل ده، او لو عندك راوتر او منشار طاوله تقدر تعمل حفر تسقط فيه المرايه براحتك بقى وحسب امكانياتك. وطريقه بقى تعليق المرايات المتبروزه دي كتير. في العلاقه الاثريه دي حلوه ولسه شغاله بس بتبقى باينه، فممكن نستعمل علاقه البراويز دي. اتصرف، مش هقول لك اكتر من كده. شكل اطار المرايه لما عملته بنفس شكل مقبض الدرج بقى امور، وبقى مرتبطة بوحدة الأدراج أو الكونسول اللي عملناه. شكلها بسيط وأمور لكن احترافي جدا. منظر فتحة الأدراج عاملة شغل ومرتبطة كمان بالمراية. أي استفسار أنا موجود وهنتظر تعليقاتكم وتقولوا لي تحبوا نعمل إيه من عفش البيت وديكوره. وانتوا عارفين احنا مش هنطلب منكم الاشتراك في القناة إلا لو الفيديو عجبكم، وكالعادة مش هوصيكم على اللايك والشير، وإن شاء الله نتقابل على خير. سلام عليكم.